شوف الحلقومه تاع رمزي شحال بنينه يا خويا. مليحة مليحة، طلع ال moral بحب حلقومه. والله غير هايلة خو، باطا هكا شابه في en plus طاحت في حاجة شابه. انت خيرت. واش خيرت انت؟ laquelle؟ دا la verte. خيرت هذه خضرة. معمره بال pistache. oui. كاع معمره بال pistache. mais هذه شغل. اوه كاين واحد العفسة deuxième يا خو تماك، وحنا رحنا كاين واحد العفسة نفهم بيا انا من حاب زعما نطيح لكم خشين ولا oui. حنا لحقنا لتماك حبينا نريزيرفي وناكلوا عند هذاك بوراك. عند بوراك. بوراك يا خاوتي، انا ما نكذبش عليكم في رمضان هيقلني دائما نشوف les vidéos تاعو شفتو بدا يدير ويدير الضحكة. يغسلك. اسطنبول عنده حانوت ولا شنو؟ عنده ربعه. عنده le plus grand resto تاعو في تقسيم في اسطنبول. هذيك تقسيم، بصح حنا ما كناش في تقسيم، كنا في بلاصة واحدة اخرى. حنا بعثنا له message السلام عليكم حبينا نريزيرفي وكذا وكذا، بصح بعثنا له مع وحده كانت تهضر تركيه، هي زادت كلمة من عندها قالت له هادو ما des influenceurs algériens. الله الله، هما تما غير سمعوا les influenceurs قالنا ما تروحوا ni هادي ni هادي ni هادي، اليوم راهو هنايا ارواحوا واعطونا اسماوتكم، اعطينا انستغرام تاعكم. عطينا لهم انستغرام تاعهم. الخبز. دخلنا كلش مواجد، الناس تستنى فينا، احنا ما فهمنا والو، احنا جايين ناكلوا. هما تماك عندهم شغل عباد اللي شغل star، شغل star، ويبعثوا لك les gardes corps زعما يعسوك كي تجي رايح les toilettes. والله زيد قول لي ما تخلصش à la fin. على الاخر والله ما خلصنا ولا عرفنا. يا خويا يا خويا، انا نروح للترك نقول له انا influenceur، يقول لي بعث لي انستغرام تاعك، نبعث له تاع رمزي. والله ما خلص علينا عباك على الاخر جاب لنا l'addition هذيك واش داير dessin شغل واحد داير هكذا. والله قالنا انتوما شغل انتوما نقيموكم tourisme يا خويا، قالنا انتوما نقيموكم et tout العفايس voilà بارطاجيو des trucs معنا، on a partagé بلا مزيتنا مع الاخر قالنا on a fait un spectacle هاي même غاشي دار بينا. انا تاني خلطتها حكمت خبسي هذا كلبتها انا ما نكذبش عليكم. رحنا لتماك كلينا bien مع الاخر واش قالنا؟ قالنا voilà انتوما ما تخلصوش mais زعما شغل كاين هنا مساكن خدامين الا حبيتوا تعطوا لهم pourboire هذيك. يا خاوتي انا حشمت عيب مدينا صافي plaisir. ما تقولوش صافي plaisir en tout cas. تروح للترك. لا لا la prochaine fois نجيو معاك رمزي، هذه حاجة sûre. مرحبا رمزي، مازال très bon ان شاء الله يا خاوتي. مازال ما تعشيش رمزي، مازال ما تعشيش تحبوا ما تهبط معايا باش ما تنافيكي les طابله تحت.